मैं जनाब कारी हसन महमूद आज़मी ज़ीद मजदहुम उस्ताद तजवीद क़िरात जामिया बिनोरिया अल-आलमिया साइट कराची व फ़र्ज़ंद अल-जुमंद हज़रत मौलाना महमूदुल हसन आज़मी ज़ीद मजदहुम इमाम ख़तीब जामे मस्जिद गोल मार्केट से मुल्तमिस हूँ कि आप तशरीफ़ लाएँ और कुरान करीम की तिलावत से हम सबको मुस्तफ़ीद फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न लिल्मुत्तक़ीन मफ़ाज़ा हदाइक़ वअعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. جزاء من ربك عطاء
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد